السلام عليكم، مرحبا بكم، ونتمنىكم تكونوا بألف صحة جيدة إن شاء الله. ومبروك عيدكم، تعيدوا وتعاودوا، ونتمنى هذا النهار إن شاء الله تكونوا فوتوه أحسن نهار. غادي نحضر معكم الكيكة اللي صايبتها صبويحة العيد، كيكة بالحامض، واحد الكيكة اللي كتجي رائعة. وبطبيعة الحال كي كتشاهدوا عندي في المائدة الحلوة، عندي المسمن، الحلوة تاع الكرافطة. بالنسبة للحلوة تاع الكرافطة والصابلي راني سبق لي وشاركتكم معهم التحضير ديالهم، راهم عندي في القناة. غادي نفوتوا نحضروا الكيكة ان شاء الله. الكيكة كنحتاجوا فيها 4 نتاع البيضات، 2 كيسان تاع الطحين يعني مملوئين عامرين بزاف مدكوكين، كاس نتاع سنيده، كاس نتاع الزيت، نص كاس نتاع الحامض، بوشور يعني تاع الحامضه، حامض نص حامضه ولا حامضه، 2 كياس نتاع خميره نتاع الحلويات. غادي نسبقهم بالدقيق الاول، غادي نغربلو الطحين ديالنا، يعني راه سبق لي وغربلته، وراني غادي نعاود نغربلو قد ما غربلتيه. الكيكه ديالك كتجي عاليه وكتجي هشيشه. غادي نغربل الطحين بطبيعه الحال، وغادي نضيف له حتى الخميره، حتى هي غادي نفوتها نغربلها، قريصه نتاع الملحه، وغادي ندير البوشور نتاع الحامض، وغادي نخلطهم. غادي نحطهم على جانب، وغادي نفوت نضرب البيض. غادي ندير كاس نتاع سنيده، وغادي نخدم البيض ديالي مزيان حتى يضاعف الحجم ديالو. غادي نخدمو مليح قد ما خدمتي يعني الكيكه ديالك وهي كتجي عاليه وكتجي رطبه. نخدم مزيان كي كتشاهدوا يعني الحجم نتاع كيكه تضاعف. غادي نضيف الزيت. بالنسبه للزيت ما غاديش ندير في مره، غادي نبقى ندير بالتدريج ونخدم. حاولوا ما تكونوش مجهدين يعني الضرب ديالكم يعني يكون متوسط. وغادي نولي نخدم مليح، وغادي نضيف الطحين بطبيعه الحال حتى للتالي. وغادي ندير الطحين حتى هو غاديش نديرو دفعه واحده، غادي نخدم عاد ونولي ندير الدفعه، يعني نديرو دفعات. غادي نجمع بالضراب، وغادي ندير الطحين اللي بقالي كله في مره، وغادي نخدم الكيكه ديالي حتى يعني ما يبقاش داك الطحين، تخدموها مزيان. وغادي ندير في التالي العصير نتاع الحامض، غادي غير نحاول ندخلو في الخليط وصايي. والكيكه ديالنا هي صبحت واجده. راه كتجي واحد الكيكه رائعه ممتازه. بالنسبه للمول راني دهنته بالزبده ودرت شويه نتاع الطحين او الزيت اللي كيتواجد عندكم. وغادي نضع الخليط ديالي في المول. بالنسبه للفران راه سبق لي يعني سخنته من قبل، وغادي ندير الكيكه ان شاء الله طيب. حاولوا ما تجهدوش يعني للفران، كتعرفوا الكيكه راه دغيا كتوجد، ما كتاخذلناش الوقت، يعني النار تكون مهيله. كي كتشاهدوا الكيكه ديالنا هي وجدت. من بعد ما وجدت زينتها بشويه نتاع الحامض، فرماجه الصوص، درت لها صوص، وبطبيعه الحال زينتها باللوز او اي حاجه بغيتو يعني تزينوا بها يمكن لكم تزينوا بها. نتمنى ان شاء الله تكون نالت الرضا ديالكم. ومره اخرى مبروك عيدكم، تعيدوا وتعاودوا. السلام عليكم ورحمه الله.